النهاردة هنعمل وصفة سهلة وبسيطة، وأي حد مبتدئ في المطبخ ممكن يخش يعملها وهيعملها بأحلى جودة. عرفنا أكلتنا الحلوة دي ايه؟ هنعمل مع بعض النهاردة فراخ تكة. يعني كمان هنوفر مبلغ كبير قوي لما نعملها في البيت بالطريقة السهلة البسيطة. احنا هنا بقى حطينا كمان فحمة كده في طبق فويل احنا عملناه، وحطينا نقطة زيت وغطيناها علشان تبقى نفس التركاية بتاعة المحلات بالظبط. هنغطيها كده وبعد كده هنشيل الغطا من عليها، يعني بصوا زي بتاعة المحلات بالظبط. وادي الفرخة معانا الجميلة، وكمان قدمنا معاها طبق المخلل اللي مفيش بيت يستغنى عنه. عملنا التومية السوري وحمرنا كمان طبق بطاطس مقرمش كده حلو. ايه رأيكم؟ أكلة خطيرة، ويعني من غير مبالغة هتعمليها في البيت بكل سهولة وبساطة وبربع التمن اللي هتجيبيه من بره، ده غير النظافة اللي انت ضمناها في البيت. يلا بينا نشوف الوصفة. معايا هنا فرخة ما تكونش كبيرة، يعني فرخة تكون كيلو ونص، كيلو 600 وهي صاحية. وهغسلها كويس واصفيها خالص من المية. اهم حاجة ان هي ما يبقاش فيها مية، تبقى ناشفة تماما. بمنديل مطبخ كده وهبتدي انشفها. مش عايزة تستعملي مناديل مطبخ ممكن تحطيها في مصفى تتصفى خالص من المية. بعد كده بقى هبتدي في تقطيع الفرخة، وانا هنا حبيت اوريكم ازاي بقطع الفرخة علشان تبقى زي فرخة تكة اللي احنا بنجيبها من بره بالظبط، من عند الصدر كده. وهفتحها بالراحة بالسكينة، طبعا تخلي بالك وانتي ماسكة السكينة. بعد ما فتحناها خالص كده هبتدي اسلك القرقوشة، وطبعا شلت منها الرقبة. انا كده خلاص سلكت القرقوشة خالص. هحاول افرد الفرخة بتاعتي كده ان هي تبقى مفرودة. شايفين الجمال والحلاوة؟ مفيش اسهل من كده. الخطوة بقى اللي بعد كده ان انا هعمل فتحات في الفرخة، يعني ممكن اعمل 3-4 فتحات كده في الورك علشان التتبيلة تخش جوه الانسجة ويبقى طعمها حلو. والصدر كمان كده هنعمل فيه فتحات صغيرة. الطريقة سهلة وبسيطة، مفيش اسهل من كده. هاجي برضو هنا كده من عند الجناح كده ومن عند الورك من فوق، وهعمل فتحة صغننة. شايفين؟ وادي الجناح كمان هعمل له كده فتحتين. خلصت كده وعملت الناحية التانية زيها. التوابل بقى اللي معايا هنا او الخضار عبارة عن بصلاية حلوة متوسطة. انا هنا حاطة طماطميتين كانوا صغيرين وقرن فلفل حلو كده رومي. هنضربهم بقى في الخلاط بشوية مية صغيرة وارجع لكم تاني. انا هنا ضربتهم وهصفيهم كويس بمصفى. بصوا التفل ده كله انا مش عايزاه. دلوقتي بقى جينا للتوابل اللي احنا هنحطها يا حلوين. انا هنا معايا كاري، معايا كمان بابريكا، معايا زنجبيل، معايا ملح، فلفل، بصل بودر، توم بودر، ومعايا مرقة دجاج. مرقة دجاج فورية اللي هي البودرة. ما عندكيش حطي مكعب كده بس نعميه بايديكي. ومعايا كمان نص كوباية زبادي. معايا معلقتين حلوين كبار كده مستردة، ومعلقتين صلصة. وهقلب كل الكلام ده كله كده مع بعضه. انا هنا نقلت المكونات في حاجة اكبر شوية، ونزلت هنا ب3 معالق خل كبار، وحوالي برضو 3 معالق سوري زيت كبار. وهقلب كل الكلام ده مع بعضه. انا هنا هعصر الاول الليمون. انا هنا دلوقتي كده معايا يعني ليمونه عصرتها، وهحتاج يا جماعه ليمونه تاني. قلبت كل المكونات الحلوه دي مع بعضيها، وادي الليمونه التانية. لو وصلتوا معايا لغايه هنا ما تنسوش تحطوا لايك وكومنت حلو زيكم، وتشتركوا في القناه وتشيروا الفيديو على قد ما تقدروا. خلصت التتبيله وقلبتها كويس. هحاول بقى ان انا
احط كده كمية من الخليط اللي انا عملته الجميل دوت. ما نكترش الملح يا جماعة عشان المستردة فيها ملح والتوابل بتاعتنا فيها نسبة برضو ملح. هنتبلها كلها كده. انا هنقل الفرخة في حاجة اكبر عشان اخد راحتي وانا بتبلها. هكب بقى الخليط على الفرخة كده، واحاول ان انا ادخل الخليط في الفتحات اللي انا عملتها واتبلها كويس. مفيش اسهل من كده، اي حد مبتدئ زي ما قلت لكم في الاول هيخش يعملها. هركن الفرخة بتاعتي على جنب حوالي ساعة، وهنا ولعت الفرن وجبت صينية وعليها شبكة. هجيب بقى شوية مية احطهم في الصينية، وكمان هحط معاها قشرتين ليمون من اللي انا عصرتهم على ورقة لوري على فص حبهان. هاخد بقى الفرخة كده بتاعتي، نقول ما شاء الله كده، وناخد الفرخة ونفردها على الشبكة الجميلة بتاعتنا ديت. اهم حاجة نفرد الفرخة كويس يا جماعة. هحطها بقى في الفرن بعد ما يعني حطيتها كده، حطيت الورق اللوري وتبلتها. هدخلها الفرن، وكل ما تبتدي تتشمع هروح الخليط اللي في الطبق ده بفرشة كده وهدهن الفرخة لغاية ما تستوي ويطلع الشكل الخطير اللي احنا شايفينه ده. هعمل طبق فويل صغنن كده، واروح حاطه حته فحم مولعاها طبعا ونقطتين زيت، واروح مغطيه بورق فويل. نحطها كده هنا في نص الفرخه عشان يعني تشرب من التدخينه دي اكتر. وهغطيها كويس واحكم الورق الفويل على الفرخه، وهسيبها 5 دقايق 10 دقايق، وبعد كده هشيل الفويل من عليها ونشيل الطبق اللي احنا عملناه من الفويل. بجد يعني الريحه خطيره ومفيش يعني احلى من كده. ادي الفرخة اهي الجميلة بتاعتنا مستوية وزي الفل، ونزلت بطبق المخلل وكمان التومية الجميلة. انا هحط لكم وصفة التومية في التعليقات. وكمان حمرنا البطاطس، واكلة جميلة ومش مكلفة ومفيش بعد كده في الطعم، وولادك هيطلبوها منك كل يوم. ما تنسوش يا حبايبي تحطوا لايك وتعليق حلو وتشتركوا في القناة وتشيروا الفيديو على قد ما تقدروا علشان يوصل لأكبر عدد. وقولولي عايزين الوصفة الجاية ايه.